هنا ميكانيك باتيمون ديجا كندير معكم أسئلة أساسية الموديل ديال الميكانيك دو الصور ياك شنو في الكومبيتيشن ديال الصور راه كاين الحصة الثانية والثالثة كنت غتشدو عندي بار فيديو مفيهاش بريزونسيال فيها بار فيديو دونك غتحاول تقراها دونك لو كونتوني الموديل الثاني ديال النيكليسون مازال مكملناش توا مثلا بوريك عند هذه الحصة الأولى درناها كتبقاي ساكتة ما كنعرفش شنو كاينش دابا الموديل ديال الميكانيك دو الصوت ديجا كنا بديناه كانت فيه حصة تاع ديستونس بار فيديو وفيه حصة بريزونس بقى فيه حصة الثالثة والرابعة صافي دونك درنا فيه دو سيونس وباقي فيه دو سيونس عاد اليوم غنديرو لا بروميير سيونس ديال الخدام ياك فهمتي لا ميثودولوجيا عرفتي دابا بقى فيه التصوير دونك كنبداو بالميكانيك باتيمون دونك le contenu des mécanismes doit couvrir l'ensemble qui est visé par la compétence relative au module par la question développement. Donc, les conceptions théoriques de base, ça donne comment faire pour la conception et les choses des cas pratiques, l'évaluation. Donc, la première partie, فيها les forces. Donc, باش كتميز les forces صراحة كاين الحوايج. هاد الكيسيون صراحة ديما كتحط في الكونكور. Donc, يجي quelles sont les caractéristiques d'une force. Donc, il y en a 4. La première chose, il y a le point d'application. C'est le point du souris sur lequel qui agit la force. Et la direction d'une action, c'est la droite sur laquelle la force se déplace. Et l'intensité, c'est la valeur de la force, donc exprimée par Newton. Et le sens, c'est la flèche qui indique le sens de déplacement de la force sur la droite d'action. نشدو واحد ليكزومبل مثلا عندنا واحد لاباغي هادي وعندها واحد لا فورس دونك اللي كاتيجوري ديالها فيها البوان داكسيون نسميوها هي هادي دونك بوان داكسيون ولا دابليكاسيون كما بغينا نسميوها عاد عندنا لا ديريكسيون هو هذا عاد عندنا لو سونس هو هذا وديما تعطي واحد لا فورس خصك تعطيها بواحد لانتونسيتي بواحد الشده مثلا نقولوا 5 نيوتن دونك هذه غتكون هي لانتونسيتي هنا متفقين فاش كنا شفنا قلنا بي كنا شفنا في الميكانيك ستور قلنا بان بي يقال هي ان فوا جي كانت ام مثلا بالكيلوغرام ولا بالغرام وهاد جي نورمالمون راها بالنيوتن بار كيلوغرام حيت غير باش نفهم هاد نيوتن منين كتجي دونك هي لا ماس فوا هاد جي كتكون تقريبا 10 كتكون تقريبا غالبا هي 10 89 وباقي شي ارقام اخرين المهم هذه هي باش نفهم كيفاش كنحول لا ماس كنحولها لبوا ولا لفورس دونك لونيتي شفناها سي لو نيوتن نشوفوا دي ميكسيفيكاسيون ديالها كاين دي كان نيوتن كيلغرام فورس او بيان طون فورس دونك هذا كلهم عندكم في الواقع نشوف دابا لي مومون دونك لو مومون ديال فورس كاين في لاباج اللي وراها le moment d'une force F par rapport à un point égal au produit de l'intensité F par la distance du point. Donc إذا كان التعريف ديال الفورس هو كل قوة قادرة على إحداث واحد التشوه راه المومون هو كل قوة قادرة على إحداث دوران. دونك هذا هو التعريف ديال المومون. حنا فين كنلقاو واحد مو تلقاو حنا ديما في لي بالكون مثلا عندنا واحد الباتيمون هي هذه وعندنا حتى واحد البالكون خارج ديما كتكون واحد المومون هي اللي كتدفعو باش ما كيطيحش غير باش نقربوا
التعريف ديال المومون اللي عندنا كتكون عندنا واحد البلاك خارج بحال هكا، كتكون كاين واحد الفوكس ما كيخرجش دير بحال هكا. هاد الفوكس هي هي دابا كينطبق، الا طلقتها هو غينزل. دونك هاد المومون هادي هي غنسميوها مومون، يعني هي كل قوه قادره باش انها دير واحد الدوران. هي باش التعريف اولا الفورميل تاعها كتكون هي ام لا فورس فوا لا ديستانس، يعني هي هاد لا فورس اللي عندنا هنا ولكن باغ لا ملتيبليكاسيون فوا لا ديستانس. هي باش حتى الوحده غتكون نيوتن فوا المتر ولا فوا سنتيم ولا اللي بغيتي. هذا ماشي ديالنا. هذه هي غير حاجه استنى. دونك قلنا هذا التعريف تاع المومون. واحد الشرط كاين ضروري هو تكون لا فورس ou bien la distance D est perpendiculaire à la droite d'action F. D s'appelle le bras de levier. هذا le bras de levier عقلوا عليه، حيت هو اللي كتلقاو في الكالكول تاع البيتو اري بواحد زد. من بعد غادي نرجعوا ليه. المهم في الموديل سويفون ديال البيتو اري. Donc la distance D doit être perpendiculaire à droite d'action F où D s'appelle le bras de levier. L'unité شفناها نيوتن فوا المتر ولا كيلوغرام فورس. تكون عموديه، مثلا عندك مثلا واحد العجله هي هذه ولا واحد لاباغ ولا ياك، عندك واحد لا فورس كدير واحد ديستونس هنا ياك. المومون ديما كيحسب خاصو مثلا بارابور ا ولا بي ولا سي، يعني بارابور واحد البوان، حيت دي ديستونس ديما كتعرف انها ما بين دو بوان، مثلا ا و بي ولا ا و سي، المهم دو بوان. انت اللي اختاريها، اللي بغيتي. لا حنا ماشي اي بوان بغيتي عاوتاني، خاصك تقلب على لي بوان اللي فيهم دي زانكوني باش يطير واحد، فهمتي؟ كنشوف التمارين وفين واش يمكن غادي نديرو التمارين. دونك باش نرجع لهذاك السؤال، مثلا حنا عندنا البوان دو ريفيرونس هي هذه ياك، عندنا مثلا دي ا. دونك بغينا نحسبوا المومون ديال هاد لا فورس اف ديال لا فورس اف بارابور ا ياك. هنا غتبين المسافه كي غندير، مثلا باش نحسب هذه، مثلا حنا كاع نقول مثلا هنا هاهي. دونك واش هذه ولا هذه ولا كلها خاص تكون عموديه، يعني غادي دير مثلا اسقاط تاع هذه اسقاط تاع هذه حتى تلقاي التعامد، هذيك هي المسافه نخدموا عليها. اذا ما كانش التعامد لا، يعني واحد المسافه اللي هي ماشي عموديه لا. نعطيك شي مثال اخر في الدومين. مثلا المثال هذا مثلا هنا عندنا واحد لا فورس انكليني ياك سميتها اف ياك، هاد لا فورس جايه مايله وهذه سين بوتر، هذه سين بوتر ياك هاد لا بوتر هادي عندها واحد لا فورس انكليني، ها هي هنا واحد البوان ا. ملي تيقول لك المومون بارابور اف غتقول ليه واش غنحسب واش هادي واش اف دو ايغريك ولا اف دو اكس، حيت غادي نطبقوا بارابور اكس وبارابور بوحدها، ما يمكنش تخدم عليها وهي انكليني ياك. الا قلنا المومون بارابور المومون ديال اف دو اكس مثلا ديريكتومون راها زيرو، غنقول لك علاش. حيت هاد اكس راه باراليل مع ا، عمرها ما تكون عموديه عليه. دونك هاد الشرط ما بقاش، هاد الدي ما غاديش يبقى لانه خص تكون عموديه عليه، دونك هادي زيرو مشات. ولكن هاد المومون دو اف دو ايغريك كاين، هو هاد المسافه من هنا حتى لهنا، حيت هادي عموديه هنا. دونك الا كان الشرط ديال التعامد ممكن نحسب المومون كون فالور، ولكن الا ما كانش لا ما يمكنش نحسب التعامد. بحال دابا هذاك اف دو اكس زيرو ولكن اف دو ايغريك كاينه، يعني المومون دو اكس راه زيرو والمومون دو ايغريك بارابور ا راه كاين، ممكن نحسبوه حيت المسافه كاينه عندنا هي هذه.
صافي جاوبتك مساحه. غادي نديرو تمارين بزاف ونفهمو هادشي. Donc, signe d'un moment, par convention, un moment positif, c'est la force F tendue à tourner dans le sens des aiguilles d'une montre, et négatif dans le cas contraire. Donc, il a le sens positif, il a le sens négatif. Donc, il a le sens le sens positif, il a le sens négatif. Théorème de variant. Le moment par rapport à un point A de la résultante d'un système des forces concourant au parallèle égale à la somme des moments des forces composant par rapport à ce point. Donc, cette formule est مهمة بزاف. هنا تقول لي إلا عندك مثلا واحد البوتر ياك هي هاد لابوتر هادي عندها مثلا دو بوطو هنا ها هما مثلا باش نشوف بابا، وهنا عليه واحد الميور واحد الحيط كاين عليها ياك حد متفقين. هاد الحيط شنو كيدير؟ هاد الحيط في كل بوين كيحط فورس هنا كله كيحط ليه واحد الفورس. دونك هادي غتسمى فورس لينيير، يعني بحال دابا هاد الحيط هذا كيحط في كل بوين كيحط واحد لا فورس ياك في كل بوين. دونك حنا دابا نديرو ليتيد واش نمشيو بوين حنا بكل فورس بوحدها بقينا تما. دونك تيقول لك الا عندك واحد اف مثلا نسميوها ريزلتون، راه هي لا سوم ديال لي اف، يعني هي اف 1 بليس اف 2 بليس اف 3 حتى الاخر. وداك المومون والريزلتون ديالو حتى هو المومون ديال اف 1 بليس المومون ديال اف 2 كنتم غادي. من بعد غنشوفوا بان هاد لا فورم هذا ممكن نقلبوا على الريزلتون نسموه بالعربيه الحصيله ونخدموا بها غير بوحدها بلا ما نخدموا بهادو كاملين. هادشي غير بور سامبليفي لي شوز. دونك نمشيو دابا لي ديفير سوسيزاسيون هذا يعني كنيا سمعنا شيء؟ صح. دونك انا تقول سمعنا شيء؟ صح. دونك فوالا. دونك كنجيو هنا تقول لي عندنا لي شارج. دونك كندير لي شارج فوالا. دونك عاد كما ندير الاولى شو هادي اللي بغا نخدمو بها عاد هادي ماشي مشكل على خدمة باش نفكر غير باش تبقى مع هادي عندكم ولا لا؟ هادي عندكم؟ سؤال عندك؟ دونك هنا بديت باغابور لي شارج. دونك عندنا واحد البوتري هادي ممكن يكون عليها فورس كونسونطري هي شفنا دابا، ولا تكون عليها شارج غير بارتي. دونك شفنا في هذا الكور اذا كانت عندنا فورس كونسونطري غنخدم بالبوين دابليكاسيون، غنخدم بلا ديريكسيون، غنخدم بلو سونس، وغنخدم بالانتونسيتي. وإلا كانت عندنا شارج غير بارتي يعني في كل بوين كاين عندنا واحد لا فورس سواء كانوا كيتساووا ولا كيختلفوا، غنقلب على الريزلتون اللي شفنا في داك لو فاريوم
اللي شفنا نسميوه مثلا اف ريزلتون، ما نخدموش بهاد لي فورس كلهم، غنخدمو غير بهاد ريزلتون هذا، وهي غنسميوها اف ريزلتون مع المومون ديال اف ريزلتون. دونك هادشي اللي عطاونا هنا. Donc les charges et les surcharges dans le calcul des éléments d'un bâtiment, les charges font l'objet des premiers travaux de recherche. Dans ces calculs, il faut tenir compte des charges permanentes, بحال هاد الشكل هذا، soit le poids propre des éléments، لأنه تقول مثلا واحد البوتر ممكن ما تكون كاع هازه واحد الميغ شيمير، ولكن غير البوا ديالها راه شارج ريبارتي، لأن خاصها تهز راسها عاد تهز لي فوق منها. دونك غير البوا بروبر راه غادي نديرو فيه مثال، يعني غير البوا بروبر راه شارج بيرمانونت. Alors des éléments porteurs augmentent du poids des éléments par les éléments porteurs tels que les plafonds, l'enduit, le revêtement. هادو كلهم دي شارج ريبارتي. مثلا عندنا الجليج راه شارج ريبارتي، يعني كاع هاد السيمبليفيسي كلها نطبق ميم فورس، بحال الجليج بحال البلافون بحال l'enduit بحال. Donc les surcharges d'exploitation فيها tels que le mobile, matériel et matière de dépôt. مثلا بحال الكراسه، الطوابل، هادشي كامل كيتسمى سيرشارج، ولكن المشكل تاعو انه فاريابل، ما تيكونش عنده مين فالور، ماشي بحال لي شارج بيرمانونت، هادو ممكن يحسبهم. لي شارج فاريابل لا، هذا غير كيتقدر. لي شارج كليماتيك. دونك هنا لقينا بان لي شارج كاينين ثلاثه اللي شفنا دابا. لي شارج كاينين ثلاثه، ها هو واحد شفناها لي شارج بيرمانونت، جوج شفنا لي شارج فاريابل ولا ديكسبلوطاسيون، عاد لي شارج كليماتيك فوالا. دونك لي شارج هادشي غادي نطبقو في اللوجيسيال، غيتسمى دابا دايرين 6. عافاكم حاولوا تفهموا هادشي باش ملي نمشيو للوجيسيال هادشي تبقاو عاقلين عليه، لانه في اللوجيسيال غادي يقول لي عطيني لي سيرشارج، عطيني لي شارج. دونك فوالا. دونك لي شارج كاينين 3 تيب، كاينين لي شارج بيرمانونت، لي شارج فاريابل اي لي شارج كليماتيك. هذه كتكون كالكولي، كتحسبها. فيها بحال البوا بروبر، فيها بحال الروفيتمون، فيها بحال لي ميور مثلا، بحال فيها لوندوي، يعني كاع الحوايج اللي كيبقاو ديما. و لي شارج فاريابل بحالاش؟ بحال لي موبيلي، الكراسه، الثلاجه، الناس، لي بيرسون، وي الناس هكا. والكليماتيك بحال لو فون، بحال لو نيج. كاين البلاصه اللي فيها الثلج بزاف ولا فيها البرد بزاف ولا كتاخذ بار كونسيديراسيون كالكول. لي شارج ديكسبلوطاسيون بروبليم تاعنا كان شي شوك على الباتيمون. ممكن هذوك يكون مثلا حتى الشكل ديال هذوك اللي ماشي لي باراج، لا هذوك لي بون عندهم هذا المشكل، حيت الماء كيضرب واحد الجهه. دونك كتاخذ في الكالكول هادشي اللي نديرو. على حسب الباتيمون مثلا واحد الطوموبيل دخل فيها كتعتبر شارج ديكسبلوطاسيون. صراحه فاريابل، حتى ممكن توقع ممكن لا. لي فاريابل هي عندها احتماليه، ممكن تكون هنا، ممكن تكون لهيه، ممكن ما تكونش، على حساب. Alors charge concentrée, on dit qu'une charge est concentrée lorsqu'il s'agit sur une petite surface portant reposant sur une poutre. Voilà, هاد الجملة حتى هي مهمة. أنا تقول لي بأنه هذاك البوطو عنده واحد السيرفاس صغيرة، alors on peut le considérer comme une force. الجملة مهمة باش غتفهموا هادشي جاي من بعد. دونك هنا تيقول لي بأن راه لي بوطو راه سون يعني حنا كنعتبروهم بحال دي فورس، ماشي حيت هو راه عنده واحد لا سيرفيسي، عنده واحد المساحة، مثلا بوطو فيه 20 في 20 ولا 30 في 30، راه هو 0.3 فوا 0.3، ولكن حنا نعتبروه بحال لا فورس كونسونطري في ان سول بوان. سير معايا هاد لابارتي هادي اللي عندك هنا. دونك لي شارج ريبارتي، لي شارج ريبارتي فيهم
de type soit les charges uniformément réparties sur une surface ou là sur une longueur. Donc on dit qu'une charge uniformément répartie sur une surface lorsque toutes les parties de cette surface subissent la même force. Donc il est bien une charge répartie uniformément, خاص تكون الفورس اللي مطبقه في هذا البوان هي لو ميم اللي مطبقه في هذا البوان هي اللي في هذا البوان هي اللي في هذا البوان يعني في هاد لي بوان كلهم عندهم ميم فورس. هذه غنسميها شارج ريبارتي يونيفورميمون، هي اللي غنقلب على الريزلطون ديالها غنسميها مثلا كي ولا اف دو ار ولا وغنسميها شارج ريبارتي. ممكن تكون مفرقه على ان لونغور بحال هذا الشكل هذا ولا تكون مفرقه على ان سيرفاس بحال هذا الشكل هذا. دونك هذه شارج ريبارتي يونيفورميمون سير ان سيرفاس بحال لا دار. حنا دابا حنا واقفين فوق لا دار، دونك هذا دار عندها واحد الروفيتمون هو الجليج ياك، هذا كيدير واحد لا فورس كونسونطري في كاع لي بوين ديال هذا لاكاج هذا بلا ميم فورس. دونك هذا هذا الروفيتمون هذا غادي نسميوه شارج ريبارتي يونيفورميمون بواحد لا فالور مثلا 3 نيوتن ولا هذا لا دار. عاد كاين charge uniformément répartie sur une longueur, soit une charge qui agit par unité de longueur. Il peut être considéré comme une multitude de charges concentrées placées côté à côté. Il s'exprime par une newton par unité de longueur. Bien sûr علاش هذا مهم نفهمها. قال لي هنا بانه لا شارج مثلا غنسميوها مثلا كي راه غادي تكون هي 6 نيوتن بار متر. علاش بار متر؟ علاش بار متر؟ حنت شنو قلنا هنا عندها واحد لا فورس، مثلا هاد لا فورس اللي عندنا هنا فيها جوج، هنا جوج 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 جوج. دونك هاد جوج نيوتن راه في كل متر، يعني بار متر، يعني في كل متر راه جوج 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 كلهم جوج. واش فهمت الفكره؟ مثلا عند التاجر مثلا تيقول لك مثلا 60 درهم للمتر، يعني متر ب 60 درهم، متر ب 60 درهم، متر ب 60 درهم. شوف انت شحال متر بغيتي. حتى انا تيقول لي راه 6 متر بار متر، يعني كل متر 6 نيوتن، 6 نيوتن في كل متر. واش فهمتوا لي هذه؟ ضروري تفهموني باش يجيكم النكره دائما زوين مزيان. دونك فهمنا هذه. هنا عندنا شارج uniformément répartie sur une surface وهنا sur une longueur. فهمنا؟ دونك غادي نمشيو لا بارتي الثانيه. charge répartie quelconque يعني مخرطه. Dans ce cas, la charge unitaire n'est plus constant, il varie tout le long de la pièce suivante. نلخصوا هادشي باش نفهموا.